عسلامة الناس الكل ومرحبا بكم في séance جديدة من الفورماسيون Introduction à la programmation en C++ organisée par Natex comme student chapter. أنا محمد ديال بواب، je suis membre de l'équipe تاع الفورماسيون هذيا، واليوم في الفيديو هذه باش نحكيو شوية على les variables et les constantes. معناها شنو هي une variable، باش نشوفو par quoi elle est caractérisée، شنو أنواعها وكيفاش نجمو نديكلاريوها. احنا في les فيديو اللي فاتوا حكينا لكم شوية على شنو ان بروغرام. باش نشوفوا احنا توا شنو هي ان بروغرام ولا شنو يصلح به. باش نبداكم شويه بالحديث على لي فاز اللي يتعدى بهم ان بروبليم. يا سيدي نقولوا انا عندي مساله ولا ان بروبليم اللي قاعد نحاول نلقى لها حل. المساله هذه تنجم تكون بسيطه والا حاجه كومبلكس. انا كي باش نلقى حل المساله هذه كيفاش يلزمني نفكر فيها من الاول. لا بروميير ايتاب هو دو ريفليشير او بروبليم اي دو كونسيفوار لا سيكونس دانستركسيون. كي نخمم في المساله هذه نشوف شنو هما لي زيتاب اللي باش نتعدى بهم باش نلقى سوليوشن à partir من لي دوني اللي يعطيهم لي لوتيليزاتور. بعد ليتاب اللي بعدها باش نمشي نكتب كود. الكود هذا باش نحطه على البي سي. ليتاب دو بروغراماسيون سي بلس بلس à partir de la réflexion اللي جبناها باش نكتبوا البروغرام تاعنا. بعد on va le compiler le programme pour créer un programme exécutable. اش معناها compiler؟ معناها احنا باش نثبتوا اسكو لو بروغرام تاعي فيه دي زيرور في الكود اللي انا كتبته. وتو باش نحكي لكم على quelques زيرور اللي نجموا يعرضونا في الفيديو هذا. اي انفان باش نجربوه اش معناها on va tester le programme. معناها باش نشوفوا اسكو يجاوب للمطلوب تاع المساله اللي انا حاجتي بها ولا. اذا كان ماهوش يجاوب للمطلوب باش نحاول نتعدى من الاول. جو ريفليشي او بروبليم encore une fois ونشوف شنو هي الغلطه الحاجه اللي فاتتني باش نحاول منها هي نصلح في الكود نتاعي. اي دونك نجموا تفهموا اللي هو سي ان سيكل. انا جو ترادوي لو بروبليم تاعي نتستيه نصلح اذا كان نلقى غلط حتى لين نلقى لا سوليوشن باهيه. باش نتعداو توا باش نحكي لكم شويه على ان بروغرام. لو بروغرام هو سي اون سيكونس دانستركسيون، هما تعليمات منظمين انا جو لي زيتابلي باش نحاول نجاوب المشكله نلقى حل المشكله. يتسميو دي تريتمون. التعليمات المعينين هذوما اللي يبداو ورا بعضهم يتسميو دي تريتمون. لي تريتمون هذوما ils opèrent sur les données. معناها ils vont agir باش يتصرفوا على لي دوني اللي انا ندخلهم للبروغرام تاعي باش هو من بعد يلقى لي لا سوليوشن اللي حاجتي بها. باش نعطيكم مثال صغير نتاع ان الغوريثم. سيبوزون انا عندي ليكواسيون ax + b = 0 ونحاول كي انا ندخل السيستم نتاعي البي سي نتاعي a و b هو نستنى انه يعطيني الاكس. باش تقولوا لي حاجه سهله هذه. هو صحيح سي ان اكزامبل بازيك اما تنجموا نتوما كي تنجموا تدخلوا في البروبليم هذايا دي فالور كبار. نجم نعطيكم a et b très grand. نجم نعطيكم دي سيكونس دو a et b اللي هما حاجات صعاب على الاتر هومان باش يحسبهم وحده طول ولا بالكالكولاتريس. انت كي تعطيهم ان كالكولاتور باش يحسبهم على بوكل وباش يلقى لك لا سوليوشن في اسرع وقت. دونك واحد من الاهداف نتاع البروغرام هو انه يربحك في الوقت. دونك باش نرجعوا للالغوريثم نتاعنا. قلت لكم عندي ليكواسيون تاعي ax + b = 0. باهي اي دونك شنو باش يكون في الالغوريثم؟ باش نطلبوا دو 1 لي كويفيسيون دو a et b باش نقول لليوتيليزاتور اعطيني a و b ومنه هما باش يمشي يحسب لي x اللي هي تساوي -b sur a كما نعرفوها الناس الكل. باهي في الالغوريثم نتاعي لي دوني هما a et b هما لي الحاجات اللي باش يعطيهم لي ليوتيليزاتور ولا اللي انا باش نعطيهم له باش يمشي يطلع لي الاكس نتاعي اللي من غيرهم هما ما نجمش نطلع الاكس. لو تريتمون شنو هو؟ لو كالكول دو اكس. معناها ان هو باش ياخذ من عندي ا و b والتريتمون هو انه يحسب لي الاكس باش يعطيني لا سوليوشن اللي حاجتي بها. اي دونك لو بوت نتاعنا ان نجمو نخلقوا دي تريتمون en manipulant les données. لي تريتمون ينجموا هما متكونين من دي اكسبريسيون اي دي اوبيراتور. ينجموا يكونوا زاده دي ستركتور دو كونترول اي دي فونكسيون. باش نشوفوهم هذوما في دوتر فيديو افونير. باهي وتوا باش نحكي لكم على لي دوني اللي نجموا نسجلوهم. لي دوني هذوما اللي نجموا ناخذوهم احنا ونستعملوهم وناخذوهم من عند اليوتيليزاتور ولا انا نعطيهم له يتسموا دي فاريابل. دونك توا باش نجاوبوا على لا كيسيون سي كوا اون فاريابل. باهي الفاريابل هو لو موين بور بروغرامي. الفاريابل نجموا نشبهوها بصندوق. الصندوق هذا عنده 3 كاركتيرستيك. caractéristique الأولى هو l'identificateur نتاعو. معناها le nom par lequel la donnée est désignée. معناها الصندوق نتاعي عنده اسم. كل variable عندها اسم. كل صندوق نتاعي عنده اسم. le type qui définit le genre de la donnée
contenu dans la variable. أنا كل صندوق هذايا باش نمشي نخبي فيه une valeur. الفالور هذايا عندها type معين. التيب هذاك هو التيب نتاع الدوني نتاعي. لا فالور هو سيتادير لو كونتوني. باهي الكلام هذا ينجم يظهر صعيب دونك باش نفسروه بإكزامبل. إذا كان أنا ناخد توا الإكزامبل a égale à 5. اش معناها؟ معناها خديت صندوق سميتو a هذاك l'identificateur de la variable نتاعي خبيت فيه لا فالور 5 فالور دونك 5 معناها ال a نتاعي ولات تساوي 5 والتيب نتاع ال a هو entier خاطر ال 5 هو entier. أنا خديت 5 خبيتها في الصندوق نتاعي دونك ال a ولات égal à 5. باهي باش نحكي لكم شويه على لي تيب دو فاريابل دون سي بلس بلس. كمينا شفنا 5 اللي هو اونتي مي فما دوطخ تيب. هو التيب حاجه مهمه على الاخر خاطر هو اللي يحكم في التيب دو تريتمون اللي انت باش تعملو على كل فاريابل. باهي نجم نحكي لكم توا على لو تيب كيما نتاع 5 اللي هو الانت. الانت نقصدو بيه سي اون دوني اونتيير. انت نقصدو بها انتجر بالانجلي سيتادير اونتي. مثلا اي عدد 5 4 13 moins 2 moins 5 أي عدد entier. زادا نلقاو الدبل. الدبل هو نقصدو بيه un nombre décimal réel un nombre فيه فاصل 2.5 13.6 2.25. هذوكم الكل العدات اللي فيهم فاصل التيب نتاعهم في سي بلس بلس يتسمى دبل. هذوما لي دو تيب برينسيبو اللي نستعملوهم في لي مانيبيولاسيون نوميريك. معناها كي انا عندي ان بروبليم وين جو في تريتي دي نومبر ولا حاجه هكا هذوما لي تيب ماجور اللي باش نستعملوهم. فما دوطخ تيب كيما لي شار بور لي كاركتير اللي هو باش نراوه اون بروفوندور في اون اوتر فيديو جاي على لي شين دو كاركتير. وفما لو تيب بوليان. تيب بوليان الكونسيبت نتاعو ساهل برشا. احنا نستعملوه بور لي فاريابل لوجيك. اش معناها؟ معناها ما ينجم ياخو كان دو فالور هكا هو يا ترو يا فولس. معناها ريتوه لا فاريابل اللي تيب نتاعها بوليان نجم تاخو كان دو فالور هكا هو يا ترو يا فولس. هي عباره قاعده تجاوب على كيستيون اي ولا لا. الفالور نتاعها تنجم تكون يا ترو يا فولس. باهي باش نتعداو توا لا ديكلاراسيون دي فاريابل ان سي بلس بلس. باهي اون سي بلس بلس احنا بدينا توا بال عندنا انت a égale à 5 وعندنا int a carré. هذوما ce sont des déclarations de variables. اش معناها déclaration de variable؟ معناها حاجه اللي نستعملها في البروغرام نتاعي باش نقول هاني زدتك فاريابل جديده باش نجم نستعملها في التريتمون نتاعي بعد. باهي les identificateurs ولا les noms des variables هما a و a carré و les types حاطينهم int معناها ال a و ال a carré التيب نتاعهم int. ال 5 اللي موجوده entre parenthèses هذيك initialisation اسمها وهاو باش نحكيو عليها توا. نزيدكم دو زيكزامبل اخرين. عندنا int n entre parenthèses 4. شعملت انا توا مشيت جي ديكلاري صندوق اسمه n. الان نتاعي مشيت خبيت فيه الفالور 4. الفالور 4 نتاعي شنو هي التيب نتاعها اونتي. الفالور 4 هذيك اسمها c'est une initialisation. l'initialisation هذه علاش نستعملوها؟ هي نستعملوها باش نقولوا اللي عندنا اون فالور في اول تريتمون نتاعي اللي هي تنجم تتبدل بعد. اما باش الفالور في الفاريابل نتاعي تكون عندها اون فالور بالاول في البروغرام. دونك احنا هي حاجه ماهيش اوبليغاتوار اما نجمو نستعملوها في كلكو سيتواسيون. باهي توا باش نحكيو على ليكزامبل سويفون اللي هو دبل اكس 1.0. اش معناها؟ معناها مشيت جي ديكلاري une variable هذه كيما قلنا on va la représenter par une boîte صندوق. مشينا حاطين سميناها x حطينا فيها la valeur 1.0 مادام فيه فاصل معناها c'est un nombre réel قلنا التيب نتاعو دبل. دونك احنا الفاريابل نتاعنا التيب نتاعها دبل. حاجه مهمه ياسر ويلزمكم تركزوا عليها هو le fait انه les variables ne peuvent contenir des valeurs que du même type. اش معناها؟ معناها كي انا توا جي ديكلاري int n de 4 معناها الفاريابل نتاعي n ما ينجم يكونوا في وسطها كان دي فالور انتيير. ما نجمش نمشي نحط فيه حاجه دو تيب اخر كيما اللي سميناهم قبيله شار ولا بوليان ولا حتى دبل. مادام حطيت int راهي ما تنجم تاخذ كان
un nombre entier بعد. Donc باش نحكي لكم توا على la déclaration générale des variables en C++. De façon générale, la déclaration des variables تصير de la manière suivante. احنا باش نحطو type identificateur معناها اسم الفاريابل نتاعي entre parenthèses la valeur initiale وما ننساوش لو بوان فيرغول في الاخر. اش معناها الكوموند هذايا؟ معناها مشينا ديكلارينا اون فاريابل كيما قبيله مثلا a، حطينا التيب نتاعها كيما قبيله مثلا int، و entre parenthèses حطينا لا فالور انيسيال نتاعها معناها لا فالور اللي باش تاخوها باغ ديفو من الاول واللي من بعد نجم نبدلوها، اما احنا مشينا افيكتينا لها اون فالور من الاول. وما ننساوش لو بوان فيرغول من الاخر. البوان فيرغول حاجه مهمه باش تنجم تصير سيباراسيون بين لي كوموند اللي نستعملوهم ورا بعضهم في وسط الكود نتاعنا. ou bien نوع اخر نتاع ديكلاراسيون جوست تعمل تيب ايدنتيفيكاتور من غير الفالور انيسيال، معناها الفالور الفاريابل نتاعي ماهيش باش تاخذ فالور انيسيال انا باش نعطيها لها، لورديناتور هو اللي باش يعطيها واحده باغ ديفو موجوده عنده. Donc une fois défini, le type de variable ne peut plus être changé. اش معناها؟ انا توا ما نجمش نبدل التيب نتاع variable. Supposons que j'ai déclaré une variable a. مشيت صنعت variable a وقلت التيب نتاعها int. ما نجمش نجي من بعد نقول التيب نتاع a هو دبل. ما عنديش الحق فيها الحكايه هذه. مادامني ديكلاريتها التيب نتاعها ما يلزمنيش نبدلو. لو تيب يبقى نفسه tout le long du programme. وحاجه اخرى باش نركز لكم عليها لو فيت انه ما يلزمش نساوي البوان فيرغول على فان. باهي تو باش نتعداو لكلكو زيكزامبل. باهي باش ناخذوا ليكزامبل الاولاني، مشيت ديكلاريت int p الفالور انيسيال نتاعها هي 1، مشيت ديكلاريت اون فاريابل اخرى q و التيب نتاعها int والفالور انيسيال اللي في وسطها من الاول هي 2، و enfin واحده اخرى r une variable r l'identificateur نتاعها r معناها التيب نتاعها int entier ولا valeur initiale اللي خديتها هي 3. نجم انا في بلاصه ما نستعمل 3 lignes de code ورا بعضهم باش نديكلاري لي 3 variables هذوما، نجم نمشي نحطهم ورا بعضهم كيما هوني comme c'est indiqué هوني int p de 1 virgule q entre parenthèses 2 virgule r entre parenthèses 3 وما ننساوش لو بوان فيرغول من الاخر. انا مشيت عملت اون ديكلاراسيون سيمولتاني دو بليزيور فاريابل معناها مشيت حطيتهم الكل في ستاب. الحاجه هذه ما نجمو نستعملوها كان كيبداو لي فاريابل هذوما عندهم نفس التيب. معناها انت توا كي باش تقرا ستار هذا باش تفهم اللي بي كيو و ار الثلاثه عندهم نفس التيب اللي هو اونتيي. في نفس الكونتكست هذايا باش نحكي لكم على اون اوتر ديكلاراسيون. مشينا خدينا دبل قلنا هو لو تيب دي تاع العدد الديسيمو اللي فيهم فاصل، حطينا x والفالور انيسيال نتاعها 0.1، مشينا عملنا فيرغول ديكلارينا اون اوتر فاريابل y ما عندهاش انيسياليزاسيون. هذا اكزامبل اخر يوريك اللي نجمو نعملو الديكلاراسيون سيمولتاني وكيف كيف في الاكزامبل هذايا. باهي توا باش نحكيو على لي نون دو فاريابل. لي نون دو فاريابل اش معناها؟ هو ليدونتيفيكاتور نتاع الفاريابل، الاسم اللي باش نحطو على الصندوق نتاعي. باهي كي باش نسمي انا اون فاريابل فما دي كونديسيون يلزمني ريسبكتيهم كي باش نسميها. ما نجمش انا نعطي الفاريابل نتاعي اي ايدونتيفيكاتور، السيستم نتاعي ما يقبلش اي ايدونتيفيكاتور اي اسم تاع فاريابل. فما دي كونديسيون بريسيز يلزمني ريسبكتيهم. الكونديسيون الاولى وهي اهم واحده هو لو فيت انه لو نون il doit être constitué uniquement de lettres et de chiffres. معناها لا يكون فيه لا espace لا accent لا caractères spéciaux. Le seul caractère spécial اللي يقبله هو الاندرسكور. الاندرسكور هو لو تيري اللي نلقاوه على البوطون بيت نتاع الكلافيي نتاع البيسي نتاعنا. كان باش ناخذ دي زيكزامبل n، كان باش ناخذ الفاريابل نتاعي نسميها n، هذه حاجه اكسبتابل. علاش؟ على خاطر سي اون لتر. كنسمي الفاريابل نتاعي r2 acceptable خاطر l'identificateur هذايا فيه une lettre ou un chiffre. Par contre un slash ماهيش مقبولة، صحيح فيها une lettre أما فيها un caractère spécial slash ماهيش مقبولة. كنسمي الفاريابل نتاعي ناتيك مقبولة. علاش؟ خاطر متكونة كان من des lettres، donc هذايا c'est un non valide.
numéro ماهيش مقبول. numéro علاش؟ صحيح فيها كان des lettres اما عندنا une lettre accentuée احنا قلنا pas d'accent donc l'identificateur هذايا غلط ماهوش باش يقبلو السيستم. par contre نجم هنا نسمي في بلاصتها نيم ولا نيميرو وفي بلاصه ما نحط او accent aigu جوست نحط او هذايا تولي صحيحه وقتها. عندنا زيد الاكزامبل نتاع ان تيري كاري هذايا ماهيش مقبوله على خاطر عندنا le caractère spécial tiré ماهوش validé par le système. par contre n underscore carré مقبول علاش؟ خاطر احنا حطينا underscore وقلنا le seul caractère spécial accepté هو l'underscore. La deuxième condition تقول اللي le premier caractère est nécessairement une lettre لا يكون لا chiffre لا symbole. معناها كي انا باش نعمل l'identificateur نتاعي يلزم اول لتر موجوده فيه اول كاركتير في الاسم نتاعي لا يكون لا نومرو لا سامبول. هو اصلا لي سامبول ماهمش مقبولين قلنا اما لا يكون لا نومرو لا سامبول. معناها مثلا كان انا نسمي الفاريابل نتاعي 2r ولا بلس a ولا نجمه n ماهمش مقبولين يلزم بالسيف يبدا بون لتر. La condition الثالثه تقول اللي les lettres en majuscule et en minuscule sont autorisées mais ne sont pas équivalentes. اش معناها الكلمه هذه؟ معناها كي انا ناخذ مثلا باش ناخذ دو فاريابل الفاريابل الاولى نسميها نتاج والان نتاعها ماجوسكول الفاريابل الثانيه نسميها نتاج اما الفالور اللتر الاولى نتاعها مينوسكول. راهو البروغرام نتاعي باش يقراهم على اساس حاجتين ديفيرون نتاج ماجوسكول نتاج مينوسكول ماهمش كيف تعدينا توا لي زافيكتاسيون. لي زافيكتاسيون اش معناها؟ بي احنا ا سو نيفو تعلمنا كيفاش نصنعوا اون فاريابل تعلمنا كيفاش نعطيوها اون فالور كيفاش نختاروا التيب نتاعها كيفاش نسميوها زاده. اما في البروغرام باش جينا اون ايتاب معينه وين لازمنا نبدلوا الفالور نتاع الفاريابل نتاعنا. الفاريابل نتاعنا كانت فيها اون فاريابل انيسيالمون ان نومبر مثلا اما توا يلزم نبدلوا شنو هي الفالور اللي موجوده في وسطها. الشيء هذا يصير بافيكتاسيون. affectation elle est représentée par le symbole égal هذايا. l'égal هذايا مانيش نقصدو به une égalité كيما في المات وتنفسر لكم اش معناها الفرق هذا. راهي affectation اش معناها؟ معناها انا باش نصب لا فالور نتاع b plus c في الا. كان نزيد نفسر لكم شوي. خذينا معناها b الb c'est une variable نتاعنا في وسطها فالور معينه وخذينا une variable اخرى اسمها c مشينا جمعناهم مع بعضهم بعد مشينا خدينا الأ وأفكتينا له الفالور نتاع B plus C. دونك لافيكتاسيون تصير على دو زيتاب. احنا توا بدلنا الفالور نتاع أ رجينا في وسطها B و C فسخنا الحاجة القديمة اللي كانت موجودة في وسطها ورجينا في وسطها B plus C. دونك لافيكتاسيون تصير على دو زيتاب. تصير من الأول évaluation de la partie qui se trouve à droite de égal. اش معناها؟ معناها انا ليكواسيون نتاعي تشوفوا فيها a ايكال b plus c. اش يعمل السيستم نتاعي؟ يمشي يشوف ادروات نتاع سامبول يساوي هذايا باش يلقى b plus c يمشي يحسب الفالور هذايا b plus c يحسبها قداش تعطي من بعد شو يعمل ليتاب الثانيه يعمل ستوكاج دو لا فالور obtenue dans la variable à gauche du signe égal و l'ancienne valeur de a sera perdue. اش معناها توا بعد ما جمع b plus c لقاها قداش تساوي اش عمل؟ مشى شاف الا نتاعي فسخ الفالور القديمه نتاعها ومشي افكتي لها الفالور الجديده اللي هي بي بلس سي. كي باش ناخذ اكزامبل صغير كنغزرو هوني عندنا هوني ا حاطين لها بي بلس سي. اذا كان انا باش ناخذ البي نتاعي يساوي 3 باش ناخذ سي نتاعي يساوي 4 نمشي اول حاجه نعملها نجمع البي بلس سي تعطيني 7 اش نعمل لها من بعد ريت الا نتاعي كلكو سوا الفالور القديمه اللي في وسطها باش نفسخها وباش نحط الا نتاعي تولي تساوي 7. معناها توا بعد لوبيراسيون هذيا نتاع لافيكتاسيون ولات الا نتاعي تساوي 7 ملي كانت فالور اخرى جنبها. باهي دونك لا فورم جينيرال دو لافيكتاسيون. اش معناها لا فورم جينيرال دو لافيكتاسيون؟ معناها كيفاش احنا تصير لافيكتاسيون. نحطو ادروات ليكسبرسيون نتاعنا اللي احنا حسبناها قبيله مثال بي بلس سي ونحطو اغوش نتاع اليساوي
nom de la variable. قبيلة قلنا A, on lui affecte B plus C. ريتو كيف نقراو l'expression نتاعنا نتاع l'affectation. ما نقولوش A égale B plus C. On نقولو on affecte la valeur de B plus C à A. شعملنا معناها مشينا حسبنا B plus C وحطينا la valeur اللي لقيناها في ال A. L'expression هذيا c'est une équation. نجم تكون une suite de variables et d'opérateurs. فما condition وحيدة اللي يلزم يكون عندها نفس التيب نتاع الفاريابل نتاعي. معناها قبيلة كي عملنا A égale à B plus C, B plus C طلع entier والA نتاعي هي entier. مشيت أنا أفكتيتهم بعضهم. ما نجمش نحط الA اللي تيب نتاعها entier نحط لها je lui affecte une valeur أخرى التيب نتاعها différent de entier. يلزم يكون entier. نعطيكم des exemples d'expression هوني. l'expression تنجم تكون حاجة simple كيما نمرو عادي. نمشي نحط A égale à 4. بدلت الفالور نتاع A رديتها 4. نجم زادا نعمل n plus n. n plus n هذه c'est une expression. فهاد الوقت c'est une suite معناها c'est une opération. شعملنا مشينا خدينا n زدناها n ومن بعد مشينا صابينا الفالور اللي خرجنا بها في ال A. وتنجم تكون حاجة كومبلكس أكثر une suite d'opérateurs et de variables. باهي جوست هوني ملاحظة صغيرة. راهي النجمة هذيا نقصدو بها multiplication. في C++ النجمة نقصدو بها multiplication. وما ننساوش بالطبيعة لو فات إنه نحطو point virgule à la fin. ديما بعد كل déclaration ولا كل affectation نعملو point virgule. باهي توا باش نحكيو شوية على الفرق بين l'affectation اللي تصير في الانفورماتيك والليغال اللي يصير في المات. باهي هنا توا باش ناخذو في المات نتاعنا. في المات les deux égalités A égale à B ou B égale à A sont identiques. يتقراو dans le même sens et de la même manière. A et B عندهم نفس الفالور. معناها أنا كي نخدم في un problème de mathématiques وعندي A égale à B ولا B égale à A نفهم وحدي اللي A تساوي B B تساوي A. مثال A يساوي 1 B تساوي 1. Par contre في l'informatique c'est pas la même chose. ماهيش نفس الحكاية. احنا قلنا اللي الإيجال هذه في الانفورماتيك ما اسمهاش إيجال اسمها affectation. احنا توا هوني اش قاعدين نعملو في لي deux affectations هذوما. ساعة أول حاجة j'affecte B à A et j'affecte A à B ماهيش نفس الحكاية. كي نشوفو في الأولى هذايا j'affecte la valeur de B à A. اش معناها؟ معناها خذيت الفالور نتاع B ومشيت خبيتها في ال A. اش معناها؟ مشيت خذيت كوبيت الفالور نتاع الحاجة اللي موجودة في B مشيت خبيتها في ال A. اش معناها؟ معناها إذا كانت عندي أنا من الأول A تساوي 2 وكانت عندي B تساوي 1 كيف نعمل الأوبيراسيون متاعي؟ شنو اللي تبدل؟ ال A متاعي ولات تساوي 1 وال B تساوي 1. ال A خذيت نفس الفالور نتاع ال B. Par contre j'affecte A à B عكس هذيك. باش تفهموا اللي راهو ما يتقراوش dans les deux sens كيف راهو. هنا توا هوني j'affecte A à B اش معناها؟ je copie la valeur de A وحطيتها في B. عملت كوبي على la valeur de A وحطيتها في B. اش معناها؟ معناها إذا كانت عندي A تساوي 2 وال B تساوي 1 كي أنا نعمل B reçoit A معناها j'affecte la valeur de A à B. شو اللي عندي؟ A تساوي 2 و B تساوي 2. دونك شو ولات عنا؟ ولات عنا ال B متاعي تساوي A اللي هي معناها B خذت la valeur متاع اللي كانت موجودة في ال A. فما remarque مهمة راهي la variable elle s'écrit à gauche و la valeur qu'on souhaite lui affecter s'écrit à droite. شو معناها؟ معناها أنا توا كان ناخذ l'équation هذايا l'affectation هذه A reçoit B راهي la variable متاعي A هي A وأنا حبيت نعطيها حبيت ال A متاعي تولي تساوي B. donc la valeur que je souhaite lui affecter كتبت à droite اللي هي B. exemple آخر ناخذو en mathématiques B
égale à a plus 1. اش معناها؟ معناها في وسط البروبليم تاعي الكل، البروبليم en mathématique باش تبقى عندي b تساوي a مع واحد. هي c'est une condition ديما vérifiée. par contre en informatique ماهيش نفس الحكايه. راهو كي نحط لك b reçoit a plus 1 اش معناها؟ معناها انا قلت b باش نعطيها la valeur de a plus 1. j'affecte la valeur de a plus 1 à b. كنت تفكروا قبيله شنو قلنا في ليزافيكتاسيون؟ اش معناها؟ معناها البي نتاعي باش تولي الفالور نتاعها ا مع واحد. احنا قلنا اللي لافيكتاسيون تصير على دو زيتاب. بي باش نفسر لكم باكزومبل. اذا كان عندي الA تساوي 5 والبي تساوي 1 هذوما على باز، نمشي انا نعمل لافيكتاسيون نتاعي اللي هي بي reçoit a plus 1. a plus 1 اش معناها؟ معناها بي reçoit 5 plus 1 خاطر a تساوي 5. شنو نمشي نعمل؟ اذا كنا نتفكروا شنو هما لي دو زيتاب اللي يصيروا في ليزافيكتاسيون، يصير الكالكول نتاع الحاجه اللي موجوده ادروات من يساوي هذايا، ومن بعد نمشي نستوكيها في البي. دونك تا واش عملت؟ مشيت حسبت 5 بلس 1. 5 بلس 1 ايكال 6. دونك بعد 6 هذه مشيت خبيتها في صندوق بي. معناها توا البي نتاعي باش تولي ايكال 6 والان نتاعي باش تبقى ايكال 5. من بعد سوبوزون انا زدت ستار اخر قلت a reçoit 2، معناها نحب نرد الفالور دو a ايكال 2. راهو الفالور دو b ماهيش باش تتبدل خاطر ديجا عطيناها 6 والa ايكال 2. ما فماش غوتور اون اريير، ماهوش باش يشوف b ايكال a بلس 1. b خذيت مره a بلس 1 كي a كانت ايكال 5 توا ماهيش باش تعاود تاخذها خاطر هذه موجوده من بعدها. باش ناخذوا ان اوتر اكزومبل. ناخذوا لافيكتاسيون a égale a plus 1. a égale à a plus 1 هذه حاجة تنجم تظهر بيزار في المات، ما تجيش في المات، ماهيش معقولة بالطبيعة. أما في الانفورماتيك حاجة مستعملة ياسر، حاجة نحتاجوها برشا في لي بوكل. لي بوكل باش نحكيو عليهم زادا في فيديو أخرى. باهي باش نمشيو نعملو احنا عندنا هذه اون افيكتاسيون كالعادة. معناها لافيكتاسيون باش تصير على دو زيتاب. باش نمشي نعمل من الأول، نمشي نحسب a plus 1 قداش تساوي، بعد باش نمشي نستوكيها في الA. ناخذ اكزامبل. اذا كان ناخذ الA نتاعي ايكال 5 دونك نحسب الA بلس 1. a بلس 1 تساوي 6. من بعد ليتاب الثانية جو ستوك لا فالور دو A بلس 1 دون A. دونك باش ناخذ A بلس 1 اللي هي ايكال 6 باش نستوكيها في الA. دونك الA الجديدة نتاعي تساوي 6. وهكايا نكونوا فهمنا شنو هي ليزافيكتاسيون دو مانيير جينيرال. توا باش نتعداو على لي كونستانت. لي كونستانت حاجه سهله. راه احنا قبيله شفنا كيفاش كي نعملو اون افيكتاسيون، لافيكتاسيون هذيا تخلي لا فالور اللي مسجله في وسط الفاريابل تتبدل. اما سوبوزون انا عندي دي فاريابل ما نحبش نبدلهم، ما نحبش يتبدلوا في وسط البروغرام، حاجات كونستانت، حاجات معروفين، حاجات ما نحبش نبدلهم تو لو لون دو بروغرام. شنو يلزمني نعمل؟ انا نحبهم يبقاو فيكس. شنو يلزمنا نعمل؟ به سهله ياسر. راهي احنا قبل ما نديكلاريو فاريابل نمشيو نزيدو من الاول كونستانت. احنا قبيله شفنا كيفاش كي نعملو ديكلاراسيون نتاع اون فاريابل في سي بلس بلس نعملو تيب ليدونتيفيكاتور معناها اسمها اونتر بارونتيز لا فالور انيسيال. نمشي نعمل انا نزيد من الاول لو مو كونست. لو مو كونست هذايا شنو نقصدو بيه؟ معناها راهي الفالور اللي انا قاعد نديكلاريها توا ما نحبهاش تتبدل تو لو لون دو بروغرام. ناخذ اكزامبل صغير. باهي عملت ديكلاراسيون تاع البي اللي كنا نعرفوها ايكال 3.14. باهي كي نعمل كونست معناها كونستانت ما نحبهاش تتبدل، نمشي نعمل دبل خاطر بي هي 3.14 معناها سي ان نومبر ديسيمال غير معناها افيرغول. دونك التيب نتاعو دبل، نمشي نعمل دبل نسميها بي ونحط اونتر بارونتيز الفالور اللي باش تاخذها 3.14 نحط البوان فيرغول نتاعي. سوبوزون بعد في البروغرام نتاعي يظهر لي باش نبدلها، ما نجمش يا سيدي انا نمشي نكتب ونقول بي ايكال 10. بعد معناها باش نمشي نعمل انا مشيت افيكتيت لا فالور 10 للبي باش يفيشي لي ايرور سيستم، باش يقول لي ما يجيش خاطر انت ديكلاريتها كونست. الكونست نتاعك الكونستانت ماهيش باش تتبدل، الفالور نتاعها فيكس. وهذيا نستعملوها جينيرالمون
كي تبدا عنا اون فالور كيما قلت لكم ما نحبوهاش تتبدل tout le long du programme. وبربي حاجه اخرى ما ننساوهاش لو فات اللو يلزمنا نحطو لو بوين فيرغول à la fin de la déclaration. وكانت هذه هي الفيديو pour présenter les variables. شفنا مع بعضنا شنو ما هما les variables, شنو ما هما les différentes étapes اللي نعملوهم باش نبدلوا la valeur d'une variable. شفنا شنو هي انواع les variables, كيفاش نسميوهم, شنو هما les conditions وشنو هي الكونست. ان شاء الله تكون الفيديو عجبتكم واستنيونا pour un autre contenu. ومازالت الفورماسيون مستمرة في l'introduction de C++. وإن شاء الله تعجبكم. N'hésitez pas à vous abonner à la chaîne. وإن شاء الله إذا كان عندكم أي demande ولا أي remarque, veuillez nous la poser en commentaire. Et merci beaucoup.